السلام عليكم خوتي خواتاتي، اجيو تشوفوا الاثمنه ديال الخضر والفواكه، ما غتصدقوش شي حاجة خيالية. ما تنساوش تدعمونا بالاشتراك ولايك. بطاطا اليوم دايرة 260 حتى 300 ديال الكيلو، 400 درهم للصندوق. صدق او لا تصدق، هادشي راه بزاف الصراحة. 400 درهم للصندوق دايرة بطاطا، 260 حتى 300. اجيو نشوفو البصلة شحال، راه ما يمكنش. البصلة دايرة 17 درهم، هاد البصلة اللي كتشوفو فيها 17 درهم عباد الله. وعباد الله فين غاديين؟ 17 درهم 340 الكيلو. 340 الكيلو. كاينة شي بلايص واصلة فيهم حتى 360 حتى 20 درهم. كيما كتسمع حتى 20 درهم. ايوا ومطيشة شحال دايرة تقريبا في النظر ديالكم؟ البصلة دايرة 340، البطاطا دايرة تقريبا 17 درهم 18 درهم. ندوزو للحريف، البصلة كاع الحريف شحال دايرة؟ راه واصلة 8 دراهم. الحريف هادي اللي كتشوفو فيها دابا واصلة 8 دراهم. بصلة حريف وحدة إلا عبرتيها تلقى فيها 400 غرام، جوج غتاخدهم بواحد الثمن خيالي. نمشيو للقرعة، كورجيت شحال دايرة؟ 5 دراهم. يلاه 5 دراهم. أما مطيشة لالاتهم مطيشة راه وصلت 10 دراهم. يا سيدي 10 دراهم. وهاد الأثمنة اللي كنقول لكم راه في بلاصة مطيشة هادي راه أكادير، ماشي شي بلاصة بعيدة. مطيشة وصلت اليوم، ثالث في رمضان 10 دراهم. باش كيسقسو 10 دراهم. واحد شوية إن شاء الله غادي ندير الفيديو على الفواكه وتشوفوا الثمن ديال الليتشين والبنان والتفاح. السلام عليكم.